باش نحكيو على اليوم لازم نبداو بالبارح في الليل. خرجنا باش نسهروا، المشكلة في الرجوع ما عرفناش ثنيه، ضعنا كلنا. في الاخر لقينا تاكسي ورجعتنا، هو هكا حاجة يعني نتفكروها، حاجة تضحك، اما quand même عدينا ليلة طويلة وما رقدناش ياسر. بعد ليلة طويلة اللي عديناها قمنا بالسيف الصباح، مشينا لكارلسبلاتز وين قابلنا بقية المجموعة الالمانيه. كان لازمنا باش نقوم بحركات رياضية باش نفيقوا. ومن بعديك مشينا لحفله بين الولاد الصغار بين الثقافات. مشينا للحفله وين لقينا جمعيات كانوا محضرين خيم، كل جمعية عندها اللي هي بموضوع. قسمنا رواحنا المجموعات، انا ومنى مشينا لمجموعة Naturfreunde. هذه مجموعة تحب طبيعة، خاطر احنا عندنا برشا يعني حاجات en commun معاهم. حضرنا آلة موسيقية اسمها xylophone، كلها باللوح، طولها 32 متر. وعيطنا للولاد الصغار يجيو معنا يركبوها وفرد المرة يشاركوا ويلعبوا بها معنا. الماكينة هذه عجبت برشا العمدة نتاع شتوتغارت اللي جاي وشجعنا وجا لعب معنا. مروان وداني مشاو مع البوليسية وحضروا ثنية للولاد الصغار باش يسوقوا بالبساكل. هذا كان تدريب ولاد الصغار باش يعرفوا قانون الطرقات وباش يتعلموا الإشارات بالكدا. وليون ويام وسمر حضروا مع جمعية، عملوا workshop وحضروا des bracelets للولاد الصغار وحاجات اخرين كما الشرك وكل، وشاركوا الصغار معاهم فرد وقت. وبعديك مشينا فطرنا، لقينا برشا انواع نتاع ماكله تركيه وشنوة وبرشا انواع اخرين. وفرد وقت تفرجنا في عرض جابوا فيه مجموعات من ثقافات مختلفة، جابوا شتيح سوري، دبكه، جابوا هندي، وبرشا يونان زاده، وعدينا وقت باهي. في الاخر بقينا نخمو نمشيو لل zoo ولا نمشيو لل art museum. بعديك قلنا نمشيو لل art museum خير خاطر اقرب وتعبنا شوية. وفي الليل باش نمشيو لجمعية شتوتغارت، نتصور برشا من الناس يعرفوها، لكرة قدم، وباش نتعشاو في المقر نتاعهم.